عسلامة، مرحبا بكم في تيوس مرة أخرى، فيديو جديدة من les vidéos نتاعنا. donc اليوم إن شاء الله باش نكملوا une autre vidéo من les vidéos نتاع logiciel de contrôle d'accès ZKBio Access، واللي باش نحكيو فيها على ال menu personnel. donc هنا كيما تشوفوا في ال menu personnel عندنا département. donc هنا كيما قلت لكم، ماذا بكم هنا تعملوا les créations تاع les départements نتاعنا. donc هنا باش ننظموا الخدمة ونسهلوا على رواحنا في les niveaux d'accès وفي la recherche تاع ال rapport. donc هنا كيما شفتوا في ال menu département طلعونا les départements اللي عملنا لهم création déjà في ال menu système تحت ال zone. donc نرجع للمنيو بتاعي personne. juste هنا حاجة واحدة قبل ما نعمل nouvelle personne، فما شكون هنا ساعات يستحق في l'identifiant تاع ال personnel يكون l'identifiant ما يكونوش juste ب les chiffres، يستحق les caractères alphabétiques. donc هنا نجمو ال ZKBio Access donc يجي يلبينا الحاجة هذيا. donc هنا كيما تشوفوا هنا supporte les lettres، انا حطيتها activée oui. donc هنا نجمو ناكتيفيو الا ما نديزاكتيفيو لنا l'incrémentation automatique، خاطر انا كي مش نحطها هنا l'incrémentation déjà ما عادش تنجم تشوفوا. donc هنا نجي نحطها non، وهنا نعاود نحطها هذيا oui. donc اذا خدمنا juste ب les chiffres باش donc نيفيتيو الفاز نتاع un clé primaire يتعاود مرتين في وسط البازا. donc هنا نحط l'incrémentation automatique من ال logiciel، واذا نحبوا نخدموا هنا alphabétique لازمنا l'incrémentation نديزاكتيفيوها ونحطوا supporte les lettres ونحط هنا oui، خاطر هنا par exemple فما شكون في l'identifiant personnel يحب يحط ال matricule CNSS ولا ال matricule نتاع ال fiche de paie. donc هنا في الماتريكولات يجم يكونوا فما des caractères alphabétiques. donc نرجع لل menu personne لنا، نمشي nouveau. donc هنا باش نحط identifiant par exemple MC ولا تبع département. donc نحطو tech 01. donc انا باش نحط في ال prénom طاهر. donc ال département تاعي باش تكون تكنيك هنا. donc هنا فما des champs كاملو نعمروهم. donc type certificat، وكون عندك des étrangers جبت ال passeport تنجم تحطو هنا في ال type نتاع ال certificat passeport وتحط numéro passeport نتاعو هوني. donc date anniversaire مكون اذا تحب تكمل تعمل les champs و l'email. هنا numéro de la carte نجمو نعديوها بال CR20، ولا كان عندنا الكارتة ال numéro نتاعها ظاهرة نجمو نحطوها direct لنا، وتحطو زاد التصويرة نتاعو. نجمو هنا نافكتيو كل personne بالتصويرة نتاعو. تو نمشيو لوطا، هنا كيما تشوفو هنا في ال niveau contrôle d'accès يجي نافكتي ال personnel نتاعي في ال niveau maître direct. donc عندي d'autres niveaux نجم نامبورتيهم هنا directement ونافكتي direct بعد مع ال création من غير ما نمشي بعد ال niveau d'accès. donc هنا كيما شفتو ZKBio Access يسهل برشا الخدمة، مش كيما ZK Access 3.5. بعد نمشي لل super utilisateur. donc انت عندك par exemple الماكينة ما تحبش يكسيد عليها حتى حد، نجمو نحطو زاد l'utilisateur. donc عملنا له création، نحطو un super utilisateur. مرد بين انا ما نكتيفيها oui الا ما نعطيه un type d'accès carte ولا facial ولا معناها لازمني ندخل له حاجة، ما نجمش نكتيفيها وبعد نبلوكي الماكينة وبعد ما نجمش نحي منها l'admin، لازمني نعطيه un type d'authentification وبعد نكتيفيها هنا. donc هنا ال rôle de l'opération de périphérique donc utilisateur ordinaire. donc نجم نحطو زاد كيف كيف هنا l'administrateur. كما قلت لكم رد بالنا juste لازمك قبل ما تحط administrateur تحط له un type d'authentification. نجمو ديزاكتيفيو l'utilisateur نتاعنا كيما نجمو نحطو par exemple انت جبت هنا un stagiaire، نجمو stagiaire نتاعنا نعطيوه une heure valide من حاجة par exemple اذا هو عنده شهر بعد الشهر تحبو automatiquement ما عادش تعطيه الكارت اللي عنده ولا l'empreinte اللي داخله، ما عادش تحلو الباب اللي هو يعمل l'accès منه. donc انا نجمو نحطو هنا validité par temps. donc هنا فما temps présence هنا. donc هنا selon ال zone اللي هو موجود فيها اللي مش نفكتيو فيها بعد ال périphérique نفكتيو على ال zone نتاعو. donc بعد فما détails personnels نجمو نحطو فيها d'autres champs. donc كان هذا ce menu personne. تابعونا في الفيديوهات القادمين ان شاء الله اللي مش كما نحكي فيهم على ال logiciel هذايا.